هذه البدعة إن لما ذهب الإمام محمد عبده إلى الغرب وقال رأيت إسلاما بلا مسلمين ومسلمين بلا إسلام. على فكرة النصراني كلمة قدحية أم أوكي؟ جيت لأمريكا 2006. أيوه 2006. كيف كان إحساس؟ كارتر شوك أو كنت سعيد أنك انتقلت لأمريكا؟ جميع ما سبق. يعني واحد مغربي بحالي هو اللي صادق على قانونية. شكرا. مغربي، تونسي، جزائري، مصري، ليبي، دول كانت أصول المسيحية هناك. فأنا أحسن لما المسلم العربي المغربي أخويا بيظن إن في مصر كان في مصطلح اسمه الخواجة. خواجة كانوا بيسموا المسيحي خواجة. جوري في المغرب. جوري. وكنا نتعجب لأن يعني تاريخيا وعمليا المسيحيين كانوا موجودين قبل دخول الإسلام. الإسلام دخل مصر تحديدا في القرن يمكن السابع الميلادي، يعني مصر لمدة 7 قرون كانت تعتبر بلد مسيحية. فلما يجي المسلم ويظن أن المسيحية دي غربية، ده سوء فهم وسوء تعليم. بحزن شديد بقول لك لما كنا ندرس التاريخ في المدارس، أنا تعليم حكومي، في 6 قرون أو 5 قرون مصر كانت قبطية لا يذكر عنها إلا القليل جدا في كتب التاريخ. أحيانا بنقفز من الوقت الفرعوني للوقت الإسلامي كأن 6 قرون اختفوا. فالتعليم ساهم في هذا الموضوع. وده شيء بيحزننا إحنا المسيحيون العرب لأن سببين. أولا ده تزييف للتاريخ وتغيير للتاريخ، إنك أنت تشيل قرون مش سنين، قرون مئات السنين تحذف. من حق المسلم إنه يعرف كتاريخ، لا يمكن أن تزيف أو تغير التاريخ أو تبدله. أنت كده بتشيل الهوية الأمازيغية لشمال أفريقيا، بتشيل الهوية الفرعونية والقبطية للمصريين. إحنا لغتنا الأصلية لم تكن العربية. العراقي واللبناني والسوري والأردني والمصري، أنا كنت فرعوني قبطي. لازم تتذكر أنا أعتز باللغة العربية، أحب اللغة العربية، لكن أنا لم أكن عربي. العراقي كان أصله أكادي سورياني، والسوري واللبناني أشوري فينيقي، وشمال أفريقيا كان فيها الأمازيغ، كانت مملكة منتعشة وناهضة. فحرام تحرمني من جزء من تاريخي. العرب بصفة عامة بنخاف من الاختلاف، والاختلاف يعني نعمة مش نقمة. شوف أمريكا. أيوه. اختلاف في أعراق وأجناس يعني، ولكن هذا يعطيها قوة مش ضعف. ده سر قوة أمريكا. قوة أمريكا أنها فيها diversity. أيوه. جيت لأمريكا 2006. أيوه 2006. كيف كان إحساس؟ كارتر شوك أو كنت سعيد أنك انتقلت لأمريكا؟ جميع ما سبق. يعني يس. طبعا أنت ذكرت جملة يمكن من الأول إن الواحد بيتاخد من جذوره. يعني أنا مصري، عربي، صعيدي. احنا كمان الصعايدة بقول لك عندنا القبلية والعائلية جدا.
الأسرة شيء مهم بالنسبة لنا، وانت عارف الأسرة في بلادنا لا تعني فقط الأب والأم زي هنا، لكن الأعمام والأخوال وأولاد العمومة. وأنا الرب أكرمني بعائلة كبيرة وأحبهم ويحبوني وأهل زوجتي. فأول ما جينا طبعا شعرنا بكالتشر شوك، صدمة ثقافية كبيرة جدا، كل شيء مختلف. كأنك أنا وصفتها كأنك جبت واحد ورميته على كوكب تاني. طبعا ثقافة بتتعلم كل شيء من جديد. كل شيء مختلف. ما زلت يعني في شهر نوفمبر الجاي هنكمل 15 سنة بالضبط، ما زلت أذكر اللحظة اللي نزلت فيها، خرجت من المطار شعرت إن في أرض غريبة، في عالم تاني. صعوبة كل شيء، اللغة والكلتشر وكل شيء، لكن في نفس الوقت استمتعت بأمور ما زلت أستمتع بها أنا وعائلتي. لهذا نهاجر. إحنا ليه هاجرنا؟ لأن في أمور هنا كسبناها كتير لم تكن موجودة في بلادنا، ونتمنى تكون موجودة في بلادنا. لا يوجد أحد يحب الغربة، ما حدش بيحب الغربة. لغاية لو قعدنا هنا 100 سنة بيظل شيء في ألم في قلوبنا، أنت تشعر به وأنا أشعر به. ولينا إخوة نعرفهم هنا بقالهم 50-60 سنة دايما عندهم شوق. ما زال عندهم الهوم سيكنس وهذا الألم الداخلي إن إحنا تركنا بلادنا. هذا غادي يديني السؤال، وش أنت كتحب أمريكا؟ Do you love America؟ هذا هو السؤال اللي بسأله كل واحد بيطلع. I love America. I adore America. أنا بحب أمريكا من قلبي. بعتبر أمريكا وطني الثاني، وأحيانا الأول. يمكن حبايب المصريين يزعلوا مني، لكن البلد التي أعطتني الحرية، البلد التي لم تسألني على ديني ولا خلفيتي. من يوم ما جيت، يمكن أنا كمان عشان جيت خدت الجرين كارد، أنا جيت هجرة لوتري بيسموه. يعني لم أكن لاجئ، أنا جيت قدمت والبلد أعطتني كل شيء. من الأسبوع الثاني من ساعة ما جيت كان لي كل حقوق الأمريكي باستثناء الانتخابات لغاية ما أخذت الجنسية الأمريكية. بينما الله يبارك فيك، بينما أنا كنت في بلدي، وأنا بقول كده بكل صدق، كنت أعتبر مواطن درجة ثانية مرات كثيرة لأني مسيحي. وكنا نشعر بها تلميحا أو تصريحا، كنا نشعر بها أحيانا بتتقال في وشنا أنت مسيحي، وأحيانا كنا نشعر بها بطرق غير مباشرة، قدحية كنا نسمع أسماء، كنا نسمع ألفاظ تطلق علينا. أحيانا كنا نحرم من ترقيات نستحقها لأن احنا مسيحيين. وأنا بقول كده بكل صراحة وبلا خوف، لأن ما زال بأتمنى في بلدي مصر وفي كل العالم العربي تبقى في مواطنة ليس لها علاقة بالدين، ليس لها علاقة بالأصل. أتمنى أن المسيحي والمسلم السني والشيعي والبهائي والملحد واللاديني كلهم يتساووا في نفس الشيء. فلما جيت في أمريكا شكرا، ولا أحد ممنوع أن يسألك على دينك في أمريكا. أنا بقالي 15 سنة لم أتعرض لهذا الشيء. لا من أصدقاء لا أذكر هذا الأمر أبدا. القانون يطبق على الجميع بالاستثناء. الشرطة هنا فعلا في خدمة الشعب، لا تتسيد عليهم، لا تتسلط عليهم. أنا في مرات كتيرة تعرضت لمواقف وأخذت حقي وأخذت. أذكر أول شيء حصل خطأ بمناسبة أمريكا، قبل ما نطلع من مصر كان في خطأ حصل في الفيزا بتاعتي من الإميجريشن هنا في أمريكا. رجعنا من المطار في القاهرة؟ مطار القاهرة. رجعنا من المطار لأن كان في خطأ في الإميجران فيزا في الباسبور بتاعي. ولما اكتشف ان الخطأ ده من الإميجريشن من الهجرة هنا دائرة الهجرة، أرسلوا لينا جواب اعتذار، يعتذروا لينا عن خطأهم ويستسمحون أن نسامحهم يعني. في أول 3 يوم على مجيئي في أمريكا كان عم المدام اللي احنا نزلنا عنده عمل حادث سيارة. واحنا في بلادنا لما بيحصل حادث وتأتي الشرطة بعنجهيتها المعهودة وكبريائها، أنا رايح بهذا الاتيتيود إن أنا هشوف الشرطة ومشاكل. فوجئت ضابط الترافيك، ضابط الشرطة أول ما نزل من سيارته، ده كان أول مشهد بعد 3 يوم مجيئي في أمريكا، بيسأل عم المدام are you okay؟ أنت بخير؟
تحب أوديك على المستشفى، طمني عليك، مع أنه هو اللي كان مخطئ. هو اللي خبط. فده الكالتشر شك. الحقوق على الجميع، الجميع متساوي في الواجبات، القانون. سيبكم من الإعلام العربي اللي بيعلمكم أن أمريكا كلها شر وفساد. لا، أمريكا فيها الشر وفيها الخير، وزي ما فيها فساد بتروه فيها عائلات، آباء وأمهات عايزين يربوا أطفالهم وعندهم أخلاقيات وبيعملوا بجد وعندهم كل الأخلاقيات اللي نتمناها في بلادنا. وهذه البدعة إن لما ذهب الإمام محمد عبده إلى الغرب وقال رأيت إسلاما بلا مسلمين ومسلمين بلا إسلام، هذه إهانة للإسلام وللمسيحية، لأن هنا في أخلاق أحيانا ليس لها علاقة بالدين. بيكون لا ديني، بيكون ملحد، لكن عنده أخلاق ويلتزم بالقانون ولا يجور على حقك. هذا ما أحببناه في أمريكا. بالإضافة لإيه بيسموها الميلتينج بوتس، الوعاء اللي ينصهر فيه كل الثقافات، كوكتيل. لما بنلاقي الأمريكي الأسود والأبيض والصيني والهندي والعربي وكلنا متساويين تماما بلا استثناء، هذه أمريكا اللي نتمنى أن الله يحفظها ويباركها، عكس ما بيوصل لعالمنا المسكين. هل مسموح أنك تتزوج من بنت خالتك، بنت عمك، يعني من الأقارب؟ المسيحية تسمح بذلك. انت سألت الشخص المناسب. انا كل عائلتي باستثناء انا ويمكن اخويا واختي تزوجنا من خارج العائلة، لكن انا عندي حوالي 40 ابن عم تزوجوا بنات العم. فده عرف موجود، بنات العم وبنات الخال، ولاد العم وولاد الخال مسموح. ثقافة عادية. لكن اكتشفنا لما جينا هنا في الغرب انه غير محبب. هو مش قانون بالضبط، لكنه غير محبب. They don't marry their cousins هنا. cousins بيعتبر أخ أو أخت. بالضبط. مع إن مؤخرا برضو اكتشفنا أن هذا ليس حتى صحيا سليم، يعني بيجي أمراض من زواج الأقارب ثبتت علميا. فهو فعلا مش عرف سليم، وإن كان ليس ضد أي شريعة. يعني العلم أثبت أن غير مستحب أنك تتزوج من بنت خالتك، بنت عمتك، أو ابن عمك، لأن بيكونوا نسبة الأمراض الجينية بتكون كثيرة. أمراض جينية. هل تعتبر أمريكا دولة مسيحية؟ باختصار لا يوجد شيء اسمه دولة مسيحية، وهذا برضو أحد المفاهيم الخاطئة عند إخواننا المسلمين. يعني حتى إحنا المسيحيين العرب كنا فاهمين كده، لكن الأمريكان عمرهم لا يدعوا أنهم دولة مسيحية. هي دولة لا دينية، بمعنى ما لهمش دين، ساكولر، علمانية يعني الدين لله والوطن للجميع. احنا بنعتبرها جملة لكن لا نطبقها. لكن الحقيقة هنا الأهم قوانين أمريكا هنا separation between a church and a state. نشأت أمريكا على الفصل ما بين الدولة والكنيسة. ففي مسيحيين في أمريكا فيها عدد ضخم من المسيحيين. فأمريكا ليست دولة مسيحية. الأمريكان لا يدعوا أنهم دولة مسيحية. الأمريكان يرفضوا أنهم يسموا دولة مسيحية، وهذا ليس إهانة لا لأمريكا ولا للمسيحية. الدين في القلب، الدين في الكنيسة، الدين في السلوك، لكن لا توجد دولة. الدولة كيان ليست شخص. الدولة ليست إنسان. الدولة is not a being, not a human being عشان نسميها مسيحي أو مسلم. صحيح. الدولة عبارة عن مجموعة. أمريكا حوالي 330 مليون، جميع الجنسيات والديانات واللا ديانات. طبعا ما زالت العدد الكبير هنا بيؤمنوا بالمسيحية. أمريكا فيها أكبر الكنائس. أمريكا تدعم العمل المسيحي في كل العالم، ودي حلاوة أمريكا. لكنها الكلام ده على مستوى شخصي، مستوى كنسي، ليس مستوى رسمي. يعني مش الدولة هي اللي بتدعم الكنائس أبداً في العالم. يعني الكنائس أوكي. هل الحروب الصليبية كانت مباركة من الدين، من رجال الدين، من الكتاب المقدس، من الإنجيل؟ خليني أبدأ من أحدث شيء. يعني معروف أن أحدث شيء البابا السابق، بابا الكاثوليك السابق، اعتذر عن الحروب الصليبية واعتذر عن ما تم من الحروب الصليبية.
لأسباب كثيرة جدا، لأن لا يوجد حرب في الإنجيل في العهد الجديد كمان تحديدا. قال الرب يسوع المسيح كما نؤمن: الذين يأخذون السيف بالسيف يؤخذون، أو الذين يأخذون السيف بالسيف يهلكون. لا يوجد رفع السيف في المسيحية. ومعلوم أن المسيحية انتشرت كما كنا نحكي عن رسل المسيح، انتشروا في أرجاء العالم كله بالوعظ، بالتبشير. احنا اتفقنا أن كلمة بشارة اسمها good news. الإنجيل يعني خبر سار. ما ينفع تعطيني خبر سار وتحط السيف على رقبتي. اللي حصل ان بعض الناس، وبرضه لها اسباب شرعية عشان ما نظلمهم جدا، معلوم ان المسيحية نشأت في الاراضي المقدسة، وبعد كده احتل المسلمون هذه المنطقة، فاحيانا كانت حروب دفاعية، جزء منها حروب دفاعية. معلوم تاريخيا ان الحجاج المسيحيين اللي كانوا بيذهبوا الى بيت المقدس، الى اورشليم القدس، كان يعتدى عليهم من بعض المسلمين، ليس من كل المسلمين. فكان جزء منها دفاع عشان لا نلومهم جدا. لكن دخل فيها السياسة، دخل فيها الأطماع، دخل فيها بعض الفهم الغلط للكتاب المقدس، لأن في الكنيسة الكاثوليكية كان في أحيان شيء اسمه صكوك الغفران، كيف يباع لك الغفران. ففي بعض الفترات اللي بنسميها إحنا العصور المظلمة، بيسموها دارك ايجز في تاريخ المسيحية، بعض البابوات وبعض رجال الدين أقنعوا العسكريين النايتس الفرسان دول انهم لو ذهبوا للدفاع عن بيت المقدس اللي هي مقر المسيحية يمنحوا بعض الغفرانات، يمنحوا بعض الحسنات او الثواب. لكن الانجيل لا يدعم ذلك. لا يوجد رفع السيف في الانجيل. بنعتبرها من الفترات المظلمة في تاريخ المسيحية لغاية النهاردة. حتى تذكر احنا بنشعر بالخجل والإهانة، لأن استخدم اسم المسيح خطأ، استخدم اسم الصليب خطأ، استخدم اسم الكروسيد أو الحملة خطأ. لكن كان فيها جزء برضو للأمانة، كان في اعتداء على الحجاج المسيحيين، وكان في ظلم لكثير من المسيحيين في الشرق الأوسط مع الحكم الإسلامي، أعتقد ما قبل صلاح الدين في الوقت ده. لكن في آية مشهورة في الإنجيل تتردد دائما: لم آتي لأحيي سلاما بل سيفا. هل هذا دليل أو نداء للجهاد أو القتل؟ يعني أستخدم منطق أحبائنا المسلمين اللي أنا تربيت فيهم، كانوا يقولوا لي من مبدأ لا تقربوا الصلاة. في آية في الإسلام: لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى. فالبعض يقتبس لا تقربوا الصلاة وبينسوا أن لا وأنتم سكارى. نفس الكلام، حتى هذه الآية تقتبس من غير ما تتكمل اللي قبلها واللي بعدها. في مبدأ في التعليم الإنجيل اسمه مبدأ السياق أو الكونتكست. لازم تقرأ الكونتكست، سياق الكلام. المسيح كان بيشرح للرسل اللي هيأتوا بعده، المسيحيين اللي هيأتوا بعده، انهم هيخسروا كل شيء. لم آتي لألقي سلاما بل سيفا. بقيتها بيقول: فإني أتيت لأفرق الابن. يعني لها تكملة. خليني أقرأ لك الآية بالضبط. فخلينا نقرأ كل السياق هذه الآية. الآية دي وردت في إنجيل متى الأصحاح 10 والآية 34. الآية تقول: لا تظنوا أني جئت لألقي سلاما على الأرض، ما جئت لألقي سلاما بل سيفا. عادة يتوقف أحبائنا هنا، لكن خلينا نكمل. فإني جئت لأفرق الإنسان ضد أبيه، والابن ضد أمها، والكنة ضد حماتها، وأعداء الإنسان أهل بيته. ما كان يقصده المسيح إن عندما تصل رسالة الإنجيل إلى أسرة مثلا، سوف يؤمن أحد الأبناء والابن الآخر لن يؤمن، فكأنك ألقيت سيفا فرقت. الأب يؤمن والابن لا يؤمن، الكنة تؤمن والحمالة تؤمن. فالمسيح بيقول: ما جئت لألقي سلاما بل سيفا. بعدها على طول: إني جئت لأفرق. في آية الإنجيل، فرسالة الإنجيل أو رسالة المسيحية إن عشان تكون مفهومة أحيانا بتفرق العائلة واحد. سيفا بمعنى انقساما أو تفريقا.
فالسيف يستخدم مجازا ليس للحرب لكن للانقسام والتفريق، ودي حصلت حرفيا وما زالت تحدث حتى اليوم. ان في عائلة ان ممكن انت تؤمن لكن حد فكأن في سيف قسم بينكم انتوا الاثنين. لكن غالبا كلمة المجتمع وكل المجتمع ينقسم ضدك، العائلة تنقسم ضدك، اهلك يرفضوك. هذا هو السيف المقصود، كأنه خاين، كأنه مرتد، كأنه خيانة عظمى بيسموها. فهذا هو السيف، كأنك جبت سيف وقسمت. فالسيف يعني التفريق أو الانفصال، لأن نفس الشخص المسيح قال لما أحد تلاميذه حب يدافع عنه وأخرج سيف، وفي الحقيقة هي كانت سكينة صغيرة، بطرس، وحب يدافع عنه من الذين أتوا للقبض عليه. المسيح قال له رد سيفك إلى غمده، الذين يأخذون السيف بالسيف يؤخذون. فالمسيح رفض فكرة السيف. فالمسيح لا يناقض نفسه، ليس الشخص يقول سيف وضد استخدام السيف. في فكرة كبرت معاها في المغرب أن غرب المسيحيين أو أجناس أخرى ما بيهتموش بأبائهم أو والديهم من كي يكبروا بيصبحوا يعني كبار، ويعني صحتهم بتروح. الحل الوحيد اللي بيعملوه بياخدوهم بيحطوهم في دار بنسميها في المغرب دار العجزة. السؤال ده إجابته عندي لها أبعاد كثيرة، منها بعد شخصي لأن أنا تقريبا في هذا الموقف حاليا. بس خليني أجاوب عن علاقة الإنجيل بهذا الكلام. لازم نفرق ما بين المسيحية والثقافة، الكلتشر. في حاجة اسمها كلتشر وفي حاجة اسمها كريستيان كلتشر أو بايبل، الكتاب المقدس. الكتاب المقدس في آية شهيرة جدا اسمها أكرم أباك وأمك لكي تطول أيامك على الأرض. أكرم أباك وأمك التي هي أول وصية بوعد، يعني الله وعد من يكرم، حتى مش بس أطع honor، أكرمهم إكرام شديد. ففي أمر في الإنجيل إن احنا نكرم أبائنا وأمهاتنا. هذا هو الإنجيل، هذه هي المسيحية. أعطيني أمثلة من الكرم. أكرم يعني أعمل إيه؟ كل ما تشمل هذه الفكرة، مش بس تطيعهم، لأن أنت ممكن تطيع بلا إكرام، تطيع مرغم. الإكرام تكرمهم بالكلام، وتكرمهم بالفعل، وتكرمهم بأنك تكون مسؤول عن احتياجاتهم، تكرمهم في كيف تتحدث إليهم، تكرمهم في كل شيء. honor هذه الكلمة شاملة جدا، أن تفعل كل شيء، أن ترفعهم، هذا هو الإكرام. لكن في بعض المواقف، وبالمناسبة أنا عربي ونشأت في بلد عربية وفي هذه الثقافة، وكنت أظن أن كلمة بنسميها في مصر دار المسنين هي كلمة قبيحة، bad words، دار العجزة، دار العجزة. لكن الحقيقة بعد ما جيت أمريكا واكتشفت، أنا عندي موقف مشابه حاليا. يمكن من 3 شهور بالضبط والدي عنده 75 سنة وقع وكسر رجله، he broke his hip. وبعدين أنا هنا في أمريكا، والدي في الصعيد، وليا 3 إخوة متزوجين في القاهرة، وأخت متزوجة في محافظة تاني، تقريبا ما حدش فينا عايش معاه. فهو كان بياخد باله من نفسه. ففي هذا الموقف إما أنا أترك أمريكا وإخواتي يتركوا عائلاتهم، أو حد يستضيفه في بيته مع كل الصعوبات. وحتى لو حد فينا استضافه في البيت، ما أنا بروح شغل ساعات وزوجتي بتروح شغل، مين هياخد بالي من والدي المريض المكسور في هذه الساعات؟ فعمليا الأكثر إكرام لوالدي والأكثر خدمة لي إن أنا أدور له على مكان ياخد باله منه 24 ساعة ولو بوضع مؤقت. فزي ما انت تفضلت اخ حسن، مفهوم دار العجزة في بلادنا غير هنا دار العجزة او دار اللي بيسموها assisted living، يعني دار المساعدة، او بيسموها nursing home، كأنك بتدللهم. حتى كلمة nursing زي الاطفال، هوتيل 5 ستارز، هوتيل 5 ستارز، رعاية طبية 24 ساعة.
هو محتاج حد يهتم بأدويته، محتاج حد يهتم بيه اوفر نايت بالمساء، محتاج حد يهتم بيه وأنا بالشغل ينظف له يهتم بيه. وبعدين في درجات برضو، لازم اللي بيشاهدونا في بلادنا العربية يفهم انه في درجات. في دار مسنين يختارها الشخص بنفسه، يعني بيقول I don't wanna be a burden، أنا مش عايز أكون عبء على عائلتي. فهو صحيح. الشخص بياخد قرار بنفسه، أنا هختار، يعني أنا حوشت ادخرت هروح أقعد في assisted living ملك يهتموا بيا، أو لوقت معين مثلا مريض عنده كسر زي حالة والدي، أو لأي سبب تاني. وفي حالات إن ممكن يكون موجود شوية ويخرج شوية، يقدر لسه بيسوق يقدر يتحرك، فكأنه زي هوتيل بس اوفر نايت ستاي، بينام فيه لكن يعيش حياته عادي. وفي حالات مرضية، واحد مثلا عنده ألزهايمر، فقد الذاكرة، عنده إعاقة، فمحتاج حد يهتم بيه، يغير له حفاضات، يوكله. ده بيبقى 24 أنا ساعة. شفت حالات، أنا بعرف ناس بيشتغلوا في أنا ليا صديق أمريكي هو اختار يعمل كده، مع إنه أولاده أغنياء ومرتاحين، وأنت عارف البيوت هنا بيوت كبيرة بها أماكن مش شقق زي بلادنا. فعمليا هذا احترام وإكرام وليس إهمال وقلة قيمة، بالعكس. وبالمناسبة كمان للأمانة أعرف كثير من العائلات ما بيعملوش كده. عندنا عائلة أمريكان أصحابنا في الكنيسة العربية بيساعدونا، هو مستضيف حماته عنده بالبيت وبيهتم بيها، وزوجته بتهتم بيها. في ناس كتير طبعا. فهذه ليست قاعدة، ليس لها علاقة بالإنجيل، لكن من الناحية العملية والإنسانية ومن ناحية الإكرام أفضل من أن أنا أستضيف حد كبير بالبيت، مثلا زوجة الابن مش مبسوطة ولا زوج البنت مش مبسوط، وبدل من أن أساعد الشخص الكبير العجوز أو أكرمه، أضايقه وأهينه تحت بند الإكرام.